Agenda santé. في agenda santé، اهم المواعيد الطبية والعلمية هي تكون موضوعنا لليوم. اليوم حبيت نحكي لكم على 17e journée nationale de la recherche en psychiatrie، ça sera في منستير le 19، le 20، le 21 ماي 2022 باحد النزل الخاصة بولاية المنستير. هذا باش يكون بالتنظيم بالتعاون مع كليه الطب بالمنستير. ونعاود نذكركم انه les thèmes اللي باش يكونوا في pour cette 17e journée nationale: difficultés diagnostiques et thérapeutiques en psychiatrie. اكثر تفاصيل تنجموا تلقاو lien d'inscription على ال page officielle فيسبوك لراديو الحياة FM، اذاعة القيروان للصحه. هذا فيما يخص la 17e journée nationale de la recherche en psychiatrie من 19 حتى ل 21 ماي 2022 باحد النزل الخاصة بمنستير. كانت هذه agenda santé بالنسبة لليوم. Agenda santé.